ناخذوا هذوك الساندويتشات اللي صايبتي، واخا نختموا بهم هكا، ربما الامهات يبغوا يصايبون وليداتهم. هما راه المملحات كيجيو حتى هما زوينين، بلاطو ديال المملحات بعجينه شوية ديال العجينة نخرجوا منها بلاطو. عندي هنا 4 الكيسان ديال ال force ونص كاس ديال الفينو ومعلقة ديال الحليب غبرة و4 المعالق ديال زيت العود، معلقه صغيرة ديال سنيده، بيضة وحده، شوية ديال الملح وخماره وحده ومعلقة كبيرة ديال خميره ديال الخبز. هنا كنعجنوا كلشي بالماء، كما كيكون عندنا دافي كنعجنوا العجينة ديالنا وكنخليوها تخمر. المهم هنا كندلكوها مزيان باش كيجيونا ديك ال mini burger والساندويتشات كيجيونا رطبين وزوينين، خصنا ندلكوها مزيان. صافي كنخليو العجينة ديالنا تخمر، كندوزو للحشوه. الحشوه انا هنا درت تقريبا 3 الحشوات. درت الدجاج، خديت الدجاج صدر ديال الدجاج قطعتو شرائح طويلة، درت مع شوية ديال الملح، شوية البزار، عطريه ديال الدجاج، درت مع الثومه غبرة، سكنجبير، شوية ديال السكنجبير، شوية ديال الخرقوم وعطريه ديال الشاورما. درت مع واحد المعلقة كبيرة ديال المطارد ومعلقة ديال الصوجه. خديت بصله وحده قطعتها طويلة، يعني كنقطع على شكل طولي بحال الشنايف كما كنقولوا ليها، وفلفله حتى هي فلفله خضراء وحمراء اللي متوفرة عندنا، وواحد cornichon حتى هي كنحكها. cornichon كتبنن الحشوات، يعني كتعطي داك المذاق ديال الحموضة، كيجيو بنان. وصافي وشوية ديال الزيت. انا هاد المكونات كلهم جمعتهم في مقلة، يعني ما كنشحر حتى حاجة بوحدها عاد كنزيد الاولى والثانية، كندير كلشي في خطره واحدة في مقلة، كنخوي عليهم شوية ديال الزيت وكنردهم فوق المقله كيطيبوا، كنردهم فوق البوط عفوا كيطيبوا حتى كطيب لينا الحشوه ديالنا. صافي هذه الحشوه الاولى كنخليها. ودزت الكفتة حتى هي، خديت الكفتة حتى هي، خديتها تقريبا واحد 100 غرام ديال الكفتة، خرجت منها تقريبا واحد 7 ديال، حيت انا هنا العجينة اللي عطيتك عطاتني 4 ديال الشكيلات وعطاتني منهم 7 7 7 7 ديال الشكيل في 7 ديال الشكيل. مزيان، اييه. صافي خديت ديك الكفتة حتى هي درت لها شوية العطريه، شوية الملح، شوية البزار، شوية ديال التحميره، درتها في مقلة، طيبتها في مقلة، درتها كرات يكونوا متوسطين على حسب برجر اللي عندنا، ودرتها في مقلة حتى طابت، يعني كان مقلة كفته راه باينة، يعني كنطيبها على من جوج جهات. صافي كنحيدها. هنايا ملي خديت العجين من بعد ما صوبت الحشوه يعني ديال الدجاج، حيت هما اللي عندي غطيب ديال الدجاج وديال الكفتة هما اللي عندي غيطيبوا. بما خمرت ليا العجينة، ملي خمرت ليا العجينة ديالي شديتها قطعتها كريات صغار، يعني غيكونوا غير صغيورين. نتمنى انا تقريبا انا وزنتهم في الدار عندي، درت فيهم تقريبا 30 غرام في كل وحده. اللي وزنتهم في الدار في الميزان عطات كل كره درت فيها 30 غرام في ديال البرجر وديال mini baguette صغيورين. وواحد الشكل حتى هو كنطلقوها بالدلاك وكنقطعوا الدائرة وكنتنيوها على جوج، كتعطينا بحال الهلال. المهم هاد الشكيلات اللي خرجت منهم انايا، وخرجت منهم حتى بيتزا صغار. صافي هنا ملي طيبت الحشوه ديالي و le burger ديالي صيبتهم، قطعتهم كما قلت لك صغيورين، دهنتهم بالصفر ديال البيض ومخلط مع شوية ديال الحليب وشوية ديال الخل، دخلتهم طابو في الفران، يعني خليتهم حتى خمروا مرة ثانية. المرة الثانية راه ما كنخليهمش يخمروا بزاف، يعني واحد 15 دقيقة حتى ل 20 دقيقة راه دغيا كيخمروا المرة الثانية. صافي ملي كيخمروا كندخلهم للفران، كنرشهم ملي كندهنهم كنرشهم شوية ديال الزرارع اللي متوفرين عندنا، عندنا الزنجلان، عندنا ديك الزرارع اللي كيكونوا مخلطين اللي عندنا. كيجيو زوينين حتى هما، كيجيو surtout في خبيزات. كيعطي واحد المنظر زوين، شوية حماء شوية كحل شوية بياض شوية هذه كبيرة هذه صغيرة، كيعطيو شكل زوين. صافي كندهنوهم كما قلت لك ونرشوهم بالزرارع وكندخلهم للفرن حتى كيطيبوا. ملي كيطيبوا كنخرجهم، هما ملي يلاه كنخرجوهم كتبان لك عجينه راه بحال قاصحة، كنغطيهم كيبان لك عفوا ديك برجر بحال قاصحين، ولكن غير كنغطيوهم كيرجع عليهم داك هذا الصهد، كنجيو كنلقاوهم رطبين، كيجيو رطبين واخا كاع كيبقاو حتى الغد ليه وكيبقاو رطبين. صافي كنقطعوهم، كناخذ داك mini baguette كنعمرو بالحشوه ديال الدجاج، كندير فيه واحد الطريف ديال الخس، الطريف ديال المطيشه، واحد الطريف صغير، واحد فرماج ديال نتوما صغيورين ما تيهزوش حشوه كثيرة. لا ما كيهزوش، راه واحد الطريف صغير ديال المطيشه، شوية الخس، صغير ديال الخس. وفرماج ديال الساندويتش حتى واحد طريف حتى هو غير صغيور. صافي كنديروا داك الحشوه ديال الدجاج، راه كتجي لذيذة هاد الحشوه هادي، نستغلوها حتى في الساندويتشات الكبار، كيجيو راه كتجي زوينة. كتجي زوينة عجينه وحده. اييه، همبرغر، mini baguette، بيتزا، اي مملح. La radio qui m'aide. Med Radio.